السلام عليكم ورحمة الله يا جماعة الخير، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الخوت جيت للمزرعة باش غادي نصوب هاد الباب. كيف ما كتشوفوا مشدودة غير بالجاج وهاد القطيبات ديال الحديد، ودابا سخن الحال، وملي كيسخن الحال الجاج كيطرطق. ودبرت على هاد الخشبة هادي غنبدلها ان شاء الله بحول الله، وكنظن غتجي احسن. وهكذا غنتمكنوا نحضيو الجريدة ديالنا من الغلم والبقار والدجاج. خليكم الاخوان مع هذا الفيديو وتبعوه حتى اللفان وتفاعلوا معاه ودعمونا الخوت وديروا لنا جيم الخوت وكتبوا لنا التعليقات واشتركوا معنا باش يوصلكم جديدنا اول باول. دابا الاخوان واخا كتبغي دير شي باب مزيانه ولا كتبغي تبني ولا كتبغي دير شي حركات، مانعين اخوتي البني ومانعين هادشي ديال العشوائيات، ومزيرين واحد الطريقه، يعني باش مزيرين واحد الطريقه ما تصوروهاش. مع دابا كيخططوا باش غادي ينظموا هاد كاس العالم، هادشي ديال العشوائيات محاربينو يعني بواحد الطريقه ما عمرني شفتها انايا. ممنوع تزيد شي حاجه، الارض الا كانت خاويه خصها تبقى خاويه. هذاك الشيء باش انا كتشوفوني غير كنخجن، مره كندير الشوك، مره كندير الكوايز، مره كندير بحال هاد الدجاج هكذا، مره وخصوصا انا جيت معجب بالطريق كما كتشوفوا الطريق قدامي. كيدوزو من هنا ساعه ساعه وكيرجعوا الاخوان وكيعرفوني اش كندير. داكشي باش انا ما كنبغيش نحرجهم وما كنبغيش نحرج راسي، وما كنبغيش ندير شي حاجه اللي غتقلقهم باش ما يجيوش الاخوان يريبوا لي هادشي كامل ونصبح من النادمين. وحتى انا الاخوان ما كنبغيش يعني نعيش فواحد الضغط ونعيش فواحد المشاكل وندير شي حاجه اللي تحرج واحد اخر. حتى انا من الطبع ديالي الخوت كنبغي نعيش مرتاح، كنبغي نعيش يعني فواحد الطمأنينة، ما كنبغيش ندير واحد الحاجه اللي غتسبب لي في المشاكل وغنصبح عاد كنفكر وعاد كنتمشكل. كنقول اخويا خليها هكذا حتى النهار اللي يطلقوا البني ان شاء الله بحول الله، وداك الساعه نبني بوجه احمر. والحمد لله منين تمكنت باش نبني هذا المحل هذا وندور هذا الزرب هذا، الحمد لله راه واحد الفضل كبير الخوت. راه غير باش بنيت هذا المحل هذا وباش دورت هذا الزرب هذا وباش يعني ما خليتش هذه الارض عريانه، راه ماشي سهل الخوت. راني واجهت واحد التحديات كبيره الاخوان. دابا انا مرتاح اللهم لك الحمد. بالنسبه للناس القدامين اللي متبعين معنا من نهار اللي بدينا القناه، راه متبعين معايا، راه بارطاجيت معاهم اي حاجه، بارطاجيت معاهم البني ديال المحل كيفاش تبنى والاثمنه باش طاها ليا، وبارطاجيت معاهم الزرب، بارطاجيت معاهم الغرس كامل فاش غرستو وكيفاش نقشت عليه وكيفاش كنسقيه، وبزاف ديال الفيديوهات راهم عارفين هادشي هذا. وكذلك الناس القدام ديال القناه راهم كيعرفوني انا الاغلبيه ديال الوقت ديالي كندوزو هنايا. الا ما كانش عندي تصوير في شي بلاصه بعيده راه لا بد ما غنجي لهنا، يعني الوقت ديالي كامل كنقضيه هنا. وكاع داك اللوازم اللي غادي نحتاج كلها الحمد لله عندي هنا، عندي الفراش، عندي البوطه، عندي الكوكوط، عندي اي حاجه عندي هنا كنمونطي هنا.
ملي كنبغي نعس كنعس هنا. المهم الحمد لله كاع شي حاجه اللي يحتاجها الانسان كلها عندي موفره هنا في المحل ولله الحمد، وقريب للدار، يعني قريب لطنجة. ملي كنبغي نمشي لطنجة حتى كدير 5:30 ديال العشية ولا 6 عاد كنركب على البيكارة ديالي وكنمشي. تقريبا عندي واحد 2 كيلومتر ولا هنا في الدار وغير لوطا ولله الحمد. هذاك الشيء باش انا قلت لكم انا معروف هنا ما كنبغيش ندير شي حاجه اللي غادي نحرج بها واحد اخر، ما كنبغيش يعني نوض نبني ولا نوض ندير شي حركات ولا باش نخليهم يجيو انا يريبوا لي ولا نخلي عاد نبقى انا وياهم في المشاكل. هذاك الشيء اللي غادي يقولوه لي هما انا عارفه، داك الشيء باش انا كنضيب باني كندير هاد الزرب بحال هكذا وهاد المسائل بحال هكذا غير على حساب الغلم الخوت وعلى حساب البقار وعلى حساب الحيوانات بصفة عامة. أما بالنسبة للجيران عندنا الجورة الله يعمرها سلعة، زرب ولا ما تزربش بالعكس انت الا ما كنتيش هما كيردوا بالهم وهما كيحضيو معاك. الا خليتي شي حاجة كيتصلوا بك في التليفون اولا كيخبعوها عندهم، حتى كنجي انا وكيقولوا لي ها انت خليتي هذه هنا، ها هي فين هي. بالنسبه للغرس هما كيحضيوه هما كيردوا ليه البال، يعني بالنسبه للجوره ولله الحمد ما عندناش غرام ديال المشكل. وهذه هي النقطه اللي كيقلب عليها اي واحد الخوت، هي الراحه والطمانينه والجوره. هذه الحمد لله انا عندي موفره، عندي الجوره مزيانه. بالنسبه للراحه والطمانينه كذلك كنرتاح الخوت هنا وكنعس مزيان، كيديني النعاس هنا مرتاح مع دماغي. الفيديوهات اللي كتشوفوا في القناه كاملين كلهم مونطين هنا، يعني كلهم مونطين هنا في هذا المحل هذا. وراكم كتعرفوا بالنسبه للناس اللي كيصنعوا المحتوى راه كيعرفوا شنو هو المونتاج. المونتاج كيبغي الانسان يكون مرتاح ويكون مكالمي، ما يكونش مشكل، باش هكذا كيتمكن يبدع في المونتاج ديالو. ودابا الحمد لله هانتوما كتشوفوا الاخوان كيفاش جات، على ما اظن جات احسن من داك الدجاج وداك الحدايد. هكذا صافي ملي غادي نبغي نمشي كنسدها غير بواحد السلك، وكذلك ملي كنبغي نعس في المحل داخل كنشدها على حساب حاشاكم يدخل شي قناع ولا شي حيوان هكذا وصافي. هذه افضل طريقه. وبالنسبه لاخواننا هذا الغرس هذا شنو هو السبب ديالو باش غرستو، يعني علاش غرست انا هذا الزيتون وعلاش غرست انا هذا التشين وعلاش غرست واحد الكرمه غير ما عاشتش. المهم بصفه عامه هاد الغرسه الخوت علاش غرستو انا هنا في داك شهر 7 وداك شهر 8 وداك شهر 9 كتكون الاخوان واحد الحراره بحال اللي كانك في الصحراء، واحد الحراره مجهده بزاف. انا كنت كنجي لهنا في داك الوقت هذا اللي كنقول لكم عليه، كنت كنجي هنا للمحل ما كنقدرش نجلس، قوه الحراره والصهد وما كاينش الظل. كنت كنهرب غير مور هذا المحل هذا، مور هذا المحل ديالي فين دابا هذا المشوك، تما كتكون مبرده وكيكون الظل. هذاك الشيء باش انا فكرت قلت ان شاء الله الرحمن الرحيم ملي غيجي وقت الغرس غنزرب هاد البليصه هادي اللي قدامي وغادي نغرسها باش يكبر داك الغرس ويعطيني الظل. وداك الشيء اللي كان اللهم لك الحمد غرست الغرس ودابا هو يعني كبر ولا الحمد لله كيعطي الظل حتى هو ومازال يكبر ان شاء الله بحول الله. وهكذا غادي نكونوا كملنا العيشه مزيانه وكملنا الراحه وارتاحينا. وهانتوما كتشوفوا الطريقه كيفاش. المهم هو الانسان
يخدم راسو ويدير الحركات ويكون مرتاح في حياته صافي، ما كيهمش. اللي كيهم هو الراحة. الا كنتي مرتاح هذيك هي اللي كتهم. اما شني عندك وشني غدير وشني غتصنع هذاك الشي بيد الله.